السلام عليكم المشاهدين الكرام، معكم يوميات رشيدة. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واليوم راني خرجت لهاد البلاصه. هاد البلاصه كيقولوا لها الولجه، وهنايا راه معروفه غير بالخضره ومعروفه هنا بالدراق. هنا كيديروا الجرادي هنايا ديال الخضره، وبغيت نشارك معكم هاد النهير هنايا ديال اليوم. راني جيت انا والعائله، وشوفوا تبارك الله هنايا الدرا كيفاش دايره، اللهم بارك. هنا الدنيا زوينه، هنايا خضره. كما تشوفوا هنايا كاينه الفلفله، كما كتشوفوا المشاهدين الكرام، هنا عندنا 3 كيلو تاع اللحم، والعطريه راه كيما مولفه. انا راه شحال من خطره كنشارك معكم العطريه. ودابا حنا دابا مع خارجين هنايا حدا البحر وكلشي. هنا راه سميتو كلشي درناه، وهنا راه غادي ندير دابا غندير الثومه، وغنحضروا البطاطا والزيتون. ايوا هاد الثومه معنا ان شاء الله. هنايا حدا البحر، ايوا حنا دابا ها الغدا ديالنا ها هو طاب. حنا دابا غنتغداو. ايوا بالصحه والراحه، وفيديو اخر ان شاء الله مقبل. ايوا بارطاجيو هذا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم، وديروا لنا واحد ابوني وجيم. الله يجعل ربي ويجازيكم بخير.